الاخوان، المهم اللي دوز اليوم test oral، يعني ال test oral اليوم، حيت كاين اللي يدوز اليوم وكاين اللي يدوز غدا على حسب الجهات. المهم اللي دوز اليوم ال test oral يحاول يكتب التعليق وشوف هذا الفيديو. donc دوزتي نتايا test oral، شفتي هذا الفيديو، حاول تكتب التعليق les questions اللي عطاوك les jurys، les questions اللي عطاوك، علاش ركزوا لك، وايضا شحال ديال الوقت دوزو معك. donc هادشي اللي كاين. يعني نتمنى الناس اللي déjà تقبلوا في شي حاجه، يعني تقبلوا سواء في ال médecine، سواء في l'ENA، ولا تقبلوا في شي بلايص اخرين هما بغاوش l'APESA، donc يخليو بلايص الناس اللي ما تقبلوا في حتى حاجه، وايضا يخليو البلايص الناس اللي باغيين يدفعوا les SPIET ولا يعني ولا l'ENS ولا هادي. المهم هادشي اللي كاين. نتمنى الناس اللي باغيين l'APESA يتقبلوا فيها. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خليو les questions ديالكم في التعليق باش يبقى هذا الفيديو مراجع الناس ديال العام الجاي، وايضا الناس ديال غدا اللي يدوزو الناس غدا.